دائما مع فطائر تركية دروم la marque سامية. Voilà، انا toujours نستعملهم العشاء خفاف، surtout في مثلا سخانة كيما في الصيف او داخلين الصيف. هذه وحدة منهم. قلت لكم toujours قلبوا هذه اللي طيبة حطوها هذه الجهة، واللي مش طيبة حطوها من التحت، هي اللي تزيد طيب. هذه راهي طيبة، والاخرى راهي نص طيب côté الاخر. نبداو نديرو مايونيز، نديرها مايونيز كيما باش فيها. حاجة ما تسيح ما تطبخش منها سطر. نزيد معاها tranche تاع موزاريلا هكذا، نزيد واحدة أخرى، tranche واحدة أخرى. ها وليدي أنا يحب الحرامج اللي يجي ديريها. نزيدو معاها شاورما، عندي في شاورما هاك. هنايا ستفوها bien باش تغلقوها à l'aise. عندي شاورما، نجيبو فرماج تاع موزاريلا كيما درت في الاول، نزيد معاها شاورما اللي منديرش فيها les sauces بزاف، الواحد كيفاش يحب، لازم كل واحد يديرو له بوستون. نحطو الشاورما قربيها كاع. Voilà، نزيدو لها frites نغرقوها. هكا نسقمها. Sauce blanche. تسيح لي ما تكثرلهاش، يخرج منها ويسيح. هذا فرماج تاع بيتزا. الكباب تاعنا ها واجد كيما راكم تشوفوا، راهي سخونة، منقدرش نرفدها بيدي، كما هكذا. هاي ليك جات بزاف هايلة. هاي من تحت تاني طايبه bien cuite، تقدروا حتى تقلبوها تعاودوا طيبوها، mais هي طايبه. هذه هي، هاي ليك. شفتوا هنا كي قلت لكم كان درتو papier cuisson، كان درت انا papier cuisson ما يخرجش كاع هكذا، mais معليش انا عطيتكم l'idée ولا prochaine fois ندير papier cuisson. ال papier cuisson تقعد لكم حاجة propre نقية، الماشينه تاعكم تقعد نقية. هنا كما تشوفوا الماشينه تاعي تاع الطاكوس سخنت، نحطها عليها كيما هكا. Sinon نحطو papier cuisson وباش ما تقعد لكم الماشينه تاعكم نقية propre. انا دوك نحب هذاك les traits وليدي، ما نقدرش نديرها، كنديرها ما يخرجلوش les traits تاع الماشينه. الشرب تاعها راهو نخليها حتى تحمص bien. نطويوها، ايوا كيفاش نطويها، ندير لها هكا، نزيد لها هذا هكا، هذا هكا. تشوفوا هنايا. ماشي هكا ال panier تاع تاكوس كيما هكا وحطوها. دوك نزيد نحط لها fromage cheddar، fromage pizza، حاجة قليلة ماشي بزاف، كاين فيها فروماج هاك. تاكوس يحب الفروماج. نديرو فريت، ندير منها مايونيز باش يشدو مليح، باش ما يسيحلكمش كي تاكلو، هذا اللي يشدهم.